رسالة من الأخ نادر أبو شاهين. في الحلقة الأولى من معاني الصلاة في رواية سعد الخفاف في موضوع شهداء البحر، هل ذكر تاريخ معارك في البحر، أو هل ذكر تاريخ معارك في البحر في التاريخ، وما هي تلك المعارك؟ في الحلقة الأولى من مجموعة حلقات معاني الصلاة قرأت رواية من كتاب الكافي الشريف الجزء الثاني، الرواية عن سعد الخفاف عن باقر العلوم، وكان الحديث فيها عن القرآن وأنه يأتي بصورة رجل في يوم القيامة. الرواية فيها تفصيل، ويأتي بصورة شهيد من شهداء البحر. فالسائل يسأل يقول: هل هناك معارك بحرية ذكرت في التاريخ؟ إذا كان المقصود عن معارك بحرية فيها شهداء بمقاييس أهل البيت منذ زمان رسول الله وإلى يومنا هذا، لم نعرف معركة، ولكن الحديث ليس عن زمان النبي وما بعد النبي. الرواية هناك 124 ألف نبي، نحن لا نعرف شيئا عن تواريخهم، بل هناك رواية 1,124 ألف نبي، يعني 1,124 ألف نبي. دعني مع الرواية المعروفة 124 ألف نبي، مجموع ما نعرفه من أسماء الأنبياء في القرآن وفي الروايات لا يصل إلى 40، ربما يصل إلى 40 إذا جمعنا كل الأسماء، قد يتجاوز 40 بواحد أو اثنين، يعني في دائرة 40 كل الذين نعرفهم من أسماء الأنبياء، إن كان في الكتاب الكريم أو في الروايات الشريفة، مع الاختلاف في نبوة بعضهم، مع اختلاف الروايات في نبوة بعضهم، هل هو نبي أو عبد صالح. البقية أين؟ البقية لابد أن قسما منهم خاض حروبا، بعثوا إلى مناطق بحرية، بعثوا في هذه الجزر الكثيرة المنتشرة في العالم، فلا بد أن تكون هناك معارك، لكن نحن لا نملك معلومات عنها ومعطيات. ومن هنا جاء في حديث سعد الخفاف الحديث عن شهداء البحر. تحياتي للأخ نادر أبو شاهين،